المستجد الجديد في قضية جريمة مارتيل، مستجد اللي خطير فعلا، مستجد وحقائق اللي جديدة. لكن لماذا ديما كيبقى السؤال المحير هو لماذا. مستجد هو أن تم العثور على جثة جديدة وبدون رأس. مؤخرا دفنوا الجثث ديال عزوز وديال شريف، والجثتين بجوج عندهم رأس ديالهم، لكن معاهم جثة ثالثة. وهاد الجثة الثالثة يعني ماشي جثة، بقايا ديال العظام، بقايا ديال الجثة حيت هادشي قديم، وبدون رأس. يا ترى لمن هذه الجثة؟ وشنو السر اللي كاين ورا هاد الجثة ولحد الان باقي ما تعرفش اشنو كاين وديال من هذيك الجثة؟ اكيد ان كاين ورا هادشي سر كبير، وللضروره خاص هذاك الكراج يتنبش بلاصه ببلاصه، والدار تنبش بلاصه ببلاصه، لا ربما كاينين جثث اخرين. اي شخص مختفي في هذيك المدينه ولا من العائلات ولا من شي حاجه ممكن يكون مدفون في هذيك الدار، ما فيها باس تنبش الدار كامله. السلام عليكم الخوت، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، كنتمنى تكون اموركم مزيانه. اكيد بلا شك غتكونوا ما نسيتوش القضيه ديال راديا، جريمه مارتيل، السفاحه اللي قتلت راجلها عزوز وقتلت الابن ديالها شريف. ظهروا حقائق جديده، مستجدات جديده، وما فيها باس نتفكروا الحقائق والاحداث. اولا بانوا حقائق كيفاش مات عزوز. كتقول الروايه على ان راديا وعزوز كانوا ساكنين في فاس، كانوا فقراء ما عندهمش، مهم عايشين وصافي. عزوز وراديا قرروا يرحلوا لمدينة مارتيل، وتماك عزوز وراديا اشتغلوا في شي حوايج اللي خلاهم يكسبوا المال بزاف، داروا الفلوس. عزوز ولا لاباس عليه وراديا ولات لاباس عليها. قرروا يشريو واحد البقعة في الواد المالح بمدينة مارتيل، وتماك عزوز بداو يبنيو في الدار ديالهم فوق البقعة. عزوز كلشي كيقول انه ولا عاطيها غير السكرات والسهرات، ولا كل نهار كيجي مقصر، كيجي حتى نص الليل. راديا ما عجباش الحال. عزوز تعرف على صحابات وتصاحب مع بزاف. راديا من طبيعة الحال غدا خافت وشكت وقالت بحال والو هاد العذاب شحال من عام اللي ضربت مع عزوز ديال تماره، غادي تجي شي وحده وغدير ليا كلشي، وغدير ليا الفلوس كاملين، وغدير ليا الدار، وغدير ليا كلشي. وفعلا ما نحققش شك على هادشي. وناضت واحد النهار عزوز جاي معطل بالليل وجاي سكران، دخل وقع خلاف وصداع ناض بينه وبين راديا. هبط ولدهم شريف ويتدخل بيناتهم، مال كتضرب الوالده هادي طن مع عزوز. صحيح تبارك الله ناض شت شريف شنق عليه. هادو هما الاعترافات ديال راديا. ناض الاخ ديالها اللي كان تماك اللي هو في الجزائر، ناض هادشي اللي كتقول ناض ضربو بمطرقه من اللور. طاح عزوز ولكن كان باقي ما ماتش. ناضو كيقولوا كملوا عليه بالخنق وربطوه ومشاو دفنوه في الكراج، وهنا كيكون عزوز مات. دازت مده وظهرت راديا في برنامج مختفون
وعلنت الاختفاء انه خرج مشى عند شي صحابو وما بقاش رجع. لكن مؤخرا تعرف انها قتلت عزوز. وحتى شريف اللي اختفى وكتقول بانها مشى عند صحابو، مشى عند خالو الجزائر، مشى لشي بلاصه. شريف ما ماتش. شريف عفوا عاود هكا هي كانت كتقول انه ما ماتش، لكن هو صاب انه حتى هو تقتل وتدفن في الكراج. ولكن كيفاش مات شريف الله اعلم. البنت ديالها حتى هي اللي كتقول انها ماتت منتحره، جبدوا الرفات ديالها من القبر وداروا ليه سميتو التحاليل الطبيه وعرفوا بانها ماتت مسمومه. هذا الشيء كامل كيأكد على ان هاد راضيه سفاحه مريضه عقليا، مريضه نفسيا. واخا يكون المشكل كيما كان ما يمكنش انك تنوض دير هاد الجرائم كامله، حيت اي حاجه عندها الحل ديالها. بالنسبه لي انا المريض النفسي هو اللي كيقدر يدير بحال هاد الجرائم. وبسبب قطعه ارضيه اعترف هذاك الاخ ديالها اللي في الجزائر وعيط على الاخ ديالهم اللي في قنيطره وقال ليه، حيت هي ما بغاتش هذاك خوها اللي في الجزائر يورث معاهم هذيك الارض، وناض عيط لخو اللي في قنيطره وقال لي سير اعترف بجريمه بانها قتلت عزوز ودفناته. ومشى اعترف وفعلا بانوا الجرائم من بعد. حتى لهنا راضيه خاصها عقاب، اللي عقاب غادي يكون كبير بزاف. وراضيه صدمت الجيران ديالها وصدمت العائله وصدمت كل شيء. ولكن الغريب في الامر العائله ديال عزوز اللي ما بانتش، اللي ما هضرتش، اللي ما قالوش شي حاجه اللي تقدر تفيد اي واحد باش يوصل للحقيقه. الخوت حتى لهنا وغادا تسالي هذه الحلقه. اللي عنده شي معلومه جديده واللي عنده شي راي واللي عنده شي حاجه يخليها لينا في كومونتير. وكل شيء لا للاجرام، والغايه من هذه القصص وهذه الروايات ديال هذه الجرائم هو الاستفاده واخذ العبره والحذر، الحيطه والحذر. وكل شيء حاول يتجنب، وضروري بنادم خاصو يصبر ويحضر عقله باش ما يصدقش، حيت سبحان الله الهفات كيوقعوا، الغلط كيوقعوا. اقل حاجه تقدر تخليك تغلط وترتكب شي جريمه ومن بعد تندم، حيت العصب هو الدافع الاساسي والدافع الاول اللي كيخلي الانسان يرتكب شي جريمه. يعني خاصك تحضر عقلك، تحضري عقلك. اي حاجه عندها حل، وبنادم ما يتسرعش ولا للاجرام. كنتمنى نكون فدتكم وتكون الحلقه عجبتكم، وما فيها باس اللي تفرج في الفيديو يبارطاجيه، وما تبخلش علينا بكومونتير وبلايك باش تعم الفائده للجميع. كان معكم عمر الوهابي، قناتكم عمر الوهابي للقصص. الى فيديو قادم ان شاء الله.